رش الفحم على البوتاجاز وانتي هتشوفي المعجزات. عمري ما تخيلت يطلع كل ده من الفحم. هتجيبي كده شوية فحم وترشيهم على البوتاجاز. لو كان البوتاجاز بتاعك قديم وحتى لو كان ليه 30 سنة عايزة اقولك هيرجع جديد. هتجيبي كده الفحم وترشيه على البوتاجاز بالشكل ده. يلا كده صلي على رسول الله في التعليقات وخلينا كلنا نكسب حسنات. وعايزة اقولك النتيجة بجد مش هتتوقعي هيبقى في الاخر عامل ازاي. يلا كده نبدأ الفيديو بتاعنا. وما تنسيش طبعا الفيديو مليان افكار كتيرة قوي ومن ضمنهم فكرة الفحم. تعالي نشوف مع بعض اول فكرة. اقولك على طريقة حلوة جدا لو انتي عينك بتوجعك وانتي بتبشري البصل. تعالي اقولك على طريقة انا على طول بعملها. بجيب كيس ابيض واسع طبعا يكون نظيف بس اهم حاجة يكون كبير ويكون واسع علشان تقفليه كده على المبشرة والبصلة بالشكل ده وتمسكيها وهي جوه الكيس. عايزة اقولك الحركة دي بتخلي ريحة البصل والمية اللي بتبقى بتسبب الدموع دي في عينك والحساسية بتبقى مقفولة جوه الكيس وتقدري تبشري أكبر كمية من البصل من غير دموع ومن غير ما عينك توجعك. تعالي بقى نشوف الفكرة رقم 2. لو انت عندك بواقي ورق زبدة اللفة طبعا في الآخر كده بتلاقي ورق بيبقى لازق فيها وما بيطلعش بالكامل. تعالي بقى نستفيد منه. بتجيبي كده أي شاور الشاور بتاع الاستحمام ده وتجيبي بقى كده اي فرشة عندك وتدهني بواقي الورق ده وتسيبيه كده على جنب لحد ما ينشف خالص. تمام. هياخد معاكي بالكتير قوي لو كان يعني الجو حلو هياخد معاكي ساعة وتلاقيه نشف معاكي. بعد كده هتجيبي بقى المقص كده شكله بعد ما نشف. بتجيبي بقى المقص ممكن تعملي كده اشكال او تعمليه مربع او صغير. المهم ان انت تقصيه كده قطع صغيرة زي ما انت شايفة. بصي انا قصيته كده قطع صغيرة واقص كل واحدة 2 وهساوي الاشكال بتاعتهم. دي بقى بجد اختراع للاولاد في المدرسة او مثلا انتي خارجة ورايحة في مكان بتاخديهم كده عندك في الشنطة زيهم زي الصابون بالظبط بتستخدميها كصابونة. احسن من ان انتي تاخدي صابونة كاملة وتبقى من كتر المية تلاقيها عجنت معاكي كده وبقت مبلولة جوه الشنطة وتبوظلك الشنطة. اما الورقة دي عاملة معاكي زي بديل الصابون بالظبط تغسلي بيها ايدك وفي الاخر بتترمي وبترغي وبتعمل رغوة جميلة جدا زي ما انت شايفة كده وتغسلي ايدين الاولاد. تعالي بقى نشوف الفكرة الأساسية. رشي الفحم على البوتاجاز وهترجعيه جديد. بجد لو كان بصي فيه دهون السنين ولو كان قديم هتلاقيه بيلمع حرفيا. أهم حاجة ان انت تجيبي الفحم وتجيبي كده أي كيس وتبتدي ان انت تدقيه ناعم خالص. بس ما تستخدميش لا خلاط ولا كبة علشان ممكن يبوظلك ويكسرلك السكينة بتاعت الخلاط. بأي حاجة تقيلة كده وخبطي فيه لحد ما يبقى ناعم معاكي شوية. وبأي مصفى عندك تبتدي ان انت تاخدي البودرة بتاعة الفحم بالشكل ده. عايزة اقولك احنا هنعمل حاجة بجد اختراع والله العظيم ليها استخدامات كتيرة جدا وتوفر معاكي فلوس كتيرة جدا وتعب ومجهود في حاجات انتي كنتي ايه بتدوري على الحل بتاعها. بس كملي معايا وهقولك الاستخدامات كلها. بصي هتحطي بقى كيس من البيكنج باودر. تمام. ممكن تستخدمي بيكربوناته وشوية من صابون المواعين. اهم حاجة يكون خام ما يكونش فيه اي مية. تمام. وهتقلبي كده لحد ما يبقى عامل معاكي زي المعجون. بصي هتبقى عامل معاكي كده زي المعجون التقيل اللي لونه اسود زي ما انتي شايفه. بعد كده هبتدي ان انا اخففه شويه بشويه بالخل. بس ما تخففوش كتير. انا برضو انا عايزه يبقى عامل كده زي ايه المعجون بس يكون خفيف شويه عشان يدولي برضو ايه كميه زي ما انتي شايفه كده. تمام. وتحطي بقى في العلبه. عايزه اقولك العلبه دي ممكن تسميها علبة النينجا او علبة 8 في 1 زي ما بيقولوا. تنضفي بيها البوتاجاز. هننضف بيها البوتاجاز دلوقتي وهقولك على استخدامات ليها واحنا بننضف البوتاجاز مع بعض. بتلمع الاستانلس بتشيلك الدهون والحروق اللي موجودة. طبعا انا كنت مسافرة ورجعت لقيت البوتاجاز زي ما انتوا شايفين كمية حروق وبهدلة غير طبيعية. بصي فبجد البتاعة دي بقى بتريحني جدا من غير بقى ما اشتري منتجات. بتلمع الاستانلس وكمان بتنظف عيون البوتاجاز. تقدري تستخدميها للفرن تقدري تستخدميها لتنظيف الحيطان. الناس اللي عندها الجير بتاع السيراميك وبتعاني منه ومش عارفه ومش لاقيه حل ليه العلبة دي او المعجون ده حلو جدا برضو بيشيلك اي ترسبات واي جير من على السيراميك بتاع الحمام. تنضفي بيها الحلل الاستانلس تنضفي بيها العيون. بص العيون بقت عامله ازاي. هوريكي شكل البوتاجاز في الاخر مش هتتوقعي وهتقولي معقوله ده البوتاجاز اللي كان مليان دهون ومليان حروق. بجد مش هتتوقعي النتيجه. يلا كده لايك حلو منك بسرعه عشان تشوفي النتيجه في الاخر بعد ما نضفت البوتاجاز بقى عامل ازاي. وادي البوتاجاز رجع بيلمع والعيون رجعت جديده. جربيها وبجد هتعجبك جدا.
هاتي غطا حلة وتعالي اقولك ازاي هتحوليه لاقوى مكنسة كهربائية هتنفض لك وتخلي لك السجاد ده يرجع كأنه جديد. بجد فكرة حلوة قوي. كل اللي انت محتاجاه كده غطا حلة زي ده، وتعالي اقولك ازاي بقى هتعمليه زي المكنسة الكهربائية وتنضفي كل السجاد اللي موجود عندك. بس ما تنسيش نسرع على الصلاة في التعليقات، ويلا كده لايك حلو منك، وتعالي نبدأ مع بعض الفكرة. كلنا بيبقى عندنا السجاد ده، والسجاد ده بيبقى صعب جدا في التنظيف. طب لو انت عندك المكنسه الكهربائيه باظت ومش عارفه تعملي ايه او تنظفيه ازاي، تعالي بقى اقولك على فكره هتنظفها لك احسن من ان انت تشغلي مكنسه كهربائيه. والناس اللي ما عندهاش مكنسه او المكنسه بتاعتها باظت، تعالي بقى هاتي غطا حله، والنهارده بقى هقولك هنعمل ايه. بصي بقى، هتجيبي كده كل السجاد بتاعك وتبتدي ان انت تقلبيه على وشه بالشكل ده. وهتجيبي غطا حله يكون مقعر، يعني يكون شكله كده كبير او متوسط اللي يريحك، وتقدري ان انت تمسكيه في ايدك بمنتهى السهوله. وهتجيبي بقى كده الغطا وتبتدي ان انت تمسكيه بالشكل ده، وتعملي كده خبطات بسيطه على السجاده. عايزه اقولك هتتصدمي من اللي انت هتشوفيه دلوقتي. هتنضف معاكي وتبقى احسن من مليون مكنسه. بجد روعه. بصي بقى كملي بس معايا الفيديو وشوفي بقى ايه اللي هيطلع من السجاده دلوقتي. تعملي خبطات كده بالترتيب زي ما انت شايفه كده. بصي بقى، تعالي نتني طرف السجادة، وبصي بقى على التراب هنجمعه كده، وشوفي بقى كمية التراب اللي هتطلع معايا دلوقتي. كل الفتافيت والحاجات الصغيرة اللي تبقى موجودة في السجادة اللي مش عارفة تطلعيها، عايزة اقولك هتطلع كلها كأنك عاملاها بمكنسة بالظبط. بصي، بصي التراب. بجد الطريقة دي حلوة جدا. لما المكنسة بتاعتي تبوظ بعملها بتنضف السجاد وتطلع كل الفتافيت اللي موجودة جواه. بتلمي بقى كده التراب اول باول وتعمليها مرة واتنين وتلاتة، وبعد كده هتلاقيها نضفت معاكي. بصي بقى، هشيل كل التراب الاول وافرشها تاني وابتدي ان انا اخبط برضو عليها شوية. جربي الطريقة دي بجد روعة في التنظيف. بصي كده، وادي تراب. بصي التراب اتجمع تاني. بصي كمية التراب، انا بوريك ان الطريقة دي فعالة. شوفي التراب قد ايه والفتافيت الصغيرة. عايزاكي تقومي بقى كده تعمليها في كل السجاد بتاعك. بجد هيرجع جديد كأنك بصي غسلاه. هيطلع لك كمية تراب مش هتتخيلي ان التراب ده كان موجود في السجادة دي. بتبان نظيفة جدا بس بيبقى فيه جواها كمية تراب فظيعة. وبجد لو جربتي الطريقة دي عايزة اقولك هتحسي ان هي بتنظف معاكي السجاد كمان اكتر من المكنسة. بجد روعة. جربيها وهتعجبك جدا الطريقة دي. بس اهم حاجة ان انتي تشيلي التراب اول باول، يعني كل ما تخبطي نص السجادة تيجي رافعاه وشايلة التراب تجمعيه كده على جنب. ما ينفعش تقعدي تخبطي في السجادة مرة واحدة، هتلاقي التراب دخل تاني جوه السجادة. الطريقة دي حلوة، جربيها. ويا رب تكون الفكرة النهاردة عجبتكم، ودمتم في رعاية الله، وسلام عليكم.